يلا نشوفوا السوليسيون ديال هاد ليكزيرسيس. اش عطاونا في هاد ليكزيرسيس؟ عطاونا واحد ليكواسيون ديفيرونسييل دوزيام دوغري، قلنا نديرو لا ريزولوسيون ديالها. لا كيسيون الثانية قالك ديتيرمينا الفونكسيون اف. لا سوليسيون ديكواسيون ديفيرونسييل E tel que CF admet une tangente d'équation Y تساوينا moins x plus 3 au point A d'abscisse 0. صافي لو بوان A اللي عطاونا l'abscisse ديالو شنو هو 0. صافي يلا اش غادي نديرو هنايا؟ نحاولو نديرو السوليسيون ديال هاد ليكواسيون ديفيرونسييل. اول حاجه ليكواسيون ديفيرونسييل دوزيام دوغري اللي باش ندير لا سوليسيون خصني ليكواسيون كاركتيرستيك غنكتبها on a E l'équation différentielle il y a y seconde moins y prime moins 6y égale 0. Alors l'équation H différentielle alors l'équation caractéristique est غادي نرومبلاسيو y سكوند ب r كاري y بريم ب r و r بواحد، يعني غادي تخرجنا r كاري موان r موان 6 ايكال 0. باش نحلوها غادي نديرو لا دلتا هاد لو اللي حدا r هو b، اللي حدا r كاري هو a، واللي هدا بوحدو هو سي، يعني تعطينا بي كاري موان 4 ا سي. بالنسبه لبي راه فيها موان زا، يعني موان زا كاري بقات تهزها بالموان ديالها موان 4 فوا ا فوا 1 فوا ماشي 6 ولكن موان 6. هاد راه فيها قلنا ايكال غادي نلقاو هي ا موان 4 فوا موان 6 هي موان 24. صافي يعني غادي نلقاو هي بلوس 24 حيت موان في موان égal 25 و دلتا هنايا كيديرها supérieur à 0. صافي alors غادي نقول alors l'équation صافي l'équation caractéristique admet H de solution réelle، يعني تيتبازا على الس بزاف. صافي تيتبازا على ديك لابارتي الثانيه في السي في لي زيكواسيون ديفيرونسييل. اش غادي ندير دابا هنايا؟ نقلب على هاد لي سوليسيون R1 ايكال لي هو موان بي بلس لا راسين دو دلتا سور 2a موان بي شحال عندي فيها موان زان مع هاد الموان تتولي ا بلس لا راسين دو دلتا عندي فيها 25 لا راسين ديالها هي 5 سور 2. 5 بلس 1 سي 6 سور 2 سي 3. بالنسبه ل R2 ايكال موان بي موان la racine de delta sur 2 fois A égale moins B هي 1 moins la racine de delta يعني moins 5 sur 2. 1 moins 5 c'est moins 4 sur 2 égale moins 2. Ça va? Alors la solution la C solution de l'équation différentielle sont les fonctions, vous savez, y ou la x associée. اش غادي نلقاو هنايا الفا اكسبونسيال. لا سوليسيون الاولى شنو هي 3. تنكتب 3 اكس عقل عليها. هاد لو نومبر اللي تيتكتب لنا هنايا هو لا سوليسيون ديال ليكواسيون. بحال صالح لنا هاد السوليسيون ديال ليكواسيون دابا هاد لا فورم راه معروفه، ولكن اش غادي نكتب حدا اكس هنايا وهنايا على حسب اللي لقيت لي سوليسيون بلس بيتا اكسبونسيال R2 شحال فيها موان 2. صافي ها هو R1 فيها موان 3 هادي فيها موان 2، يعني شحال غادي تعطينا هنايا بيتا اكسبونسيال موان 2 اكس افيك الفا او بيتا ابارتيان ديال ار او كاري. وحنا درنا سوليسيون ديال هاد ليكواسيون ديفيرونسييل. صافي
بالنسبه لا كيسيون، هذا لا كيسيون 1. بالنسبه لا كيسيون 2 هو خصنا نحددوا واحد الفونكسيون. مال هاد الفونكسيون هو سوليسيون ديال ديال ليكواسيون ديفيرونسييل صافي. انا ما ننساش واحد القضيه باش نكتب هادي، غنزيد كيلكو سوا اكس ابارتين ديال ار. اش غادي ندير دابا هنايا؟ نمشي نقلب على دوزيام كيسيون. بالنسبه لا دوزيام كيسيون كيفاش غادي نحاول نقلب عليه؟ هي لا فونكسيون اف فاش عارفينها هي لا سوليسيون دو ليكواسيون ديفيرونسييل. يعني غادي نكتبها هنايا، كتبوا لنا اف solution d'équation différentielle E. صافي، ها الاولى. وثاني حاجه عطاونا السي اف باش نشوفوا هاد لومو سي اف ادمي اون طونجونت ديكواسيون او بوين ا دابسيس. نشوفوا لا صالح لنا سي اف ادمي صافي اون طونجونت ديكواسيون. هاد ليكواسيون ديال طونجونت y تتساوي لنا موان x بلس 3. غادي نشوفوا هاد ليكواسيون لا صالح اش غادي نخرجوا منها او بوين ا طابسيس 0. لا رجعنا قلنا باش نديتيرمينيو الفونكسيون. شنو هي ديتيرميني الفونكسيون؟ الا كانت هاد الفونكسيون سوليسيون ديال ليكواسيون ديفيرونسيال، شنو هو المعنى ديالها؟ يعني هاد اف دو اكس مع هاد السوليسيون مالهم راه سون ايغو. علاش؟ حيت راه هذا السوليسيون ديال ليكواسيون ديفيرونسيال، حتى اف راه سوليسيون ديال ليكواسيون ديفيرونسيال. هادي تفاهمنا عليها ياك. ولكن باش تحدد لنا هاد لا فونكسيون اف يعني خصك تمشي ديتيرمينياش الفا وتمشي ديتيرمينيناش بيتا. الا رجعنا لي كيسيون ديجا اللي دازو، باش نديتيرميني الفا و بيتا خصهم يكونوا عاطيني جوج ديال لي كونديسيون انيسيال. دابا الاشكال اللي كاين هنايا لي كونديسيون انيسيال معطيين. الا شوف انت دابا واش تعرف تخرجهم ولا لا، بعدا باش تفهموا في الاول هاد لي كونديسيون انيسيال راه خصك تكون عارف انهم خصك. يعني انت فاش تقول راه خصني ديتيرميني اف تتقول راه خصني لي زيكواسيون دوك لي كونديسيون انيسيال. منين غادي نجيب هاد ليكواسيون لي كونديسيون انيسيال؟ ابارتير ديال هاد ليكواسيون ديفيرونسيال اللي خصنا نفهموا هنايا. admis une tangente, vous savez, admis une tangente dont le point d'abscissage 0. شنو هو المعنى ديالها؟ صافي، المعنى ديالها باش نوضحها لان تقدر ما تكونش 0 تقدر تكون 1. وتبع معايا مزيان هنايا. غادي نمشي نكتب ليكواسيون، اسمع ليها مزيان. ليكواسيون ديال طونجونت دون لو بوين 0. لا فورم ديالها باش ندير لا كومباريزون ما بين هادي وهاديك البوان اللي عطا والبوان اللي عطاونا. صافي، يلا مع هاد ماشي البوان ولكن مع ليكواسيون اللي عطاونا. شنو هي ليكواسيون اللي عطاونا؟ ونكتب ليكواسيون ديال طونجونت ونشوفوا هذاك لا كومباريزون اش غادي نستنتجو منها. دابا ليكواسيون ديال طونجونت اللي عطاونا هما y ايكال اش موان x بلس 3. هادي هما اللي عطاونا. حنايا ليكواسيون ديفيرونسيال الا بغينا ماشي ليكواسيون ديفيرونسيال، ليكواسيون ديال طونجونت الا بغينا نكتبوها في لو بوين دابسيس 0 كيفاش غادي تكتب لنا؟ y ايكال اف بريم ديال 0 x موان 0 بلس اف 0. بسطها مزيان لان x موان 0 هي x، عطينا هي اف بريم 0 فوا x بلس اف 0. ايوا هادشي اللي بغيت. دابا هاد ليكواسيون ديال طونجونت دون لو بوين 0 نتا اللي كتبتيها هادو هما اللي عطاو. دير لهم لا كومباريزون ما بيناتهم بجوج. y ها هي x ها هي، يعني هاد لو كونفيسيون اللي قدام x هنايا راه هو هذا، وهادشي اللي بقى لنا هنايا راه هو هذا. يعني فهاد فاش ندير هاد الجوج ديال لي كومباريزون اش غادي نلقى؟ غادي نلقى الوغ ان اف بريم دو 0 ايكال شنو هي اف بريم 0؟ هو لو كونفيسيون اللي كاين قدام اكس. اش كاين قدام اكس هنايا؟ كاينه موان 0. صافي، وهاد لو نومبر اللي بقى بوحدو هنا اللي هو اف 0 شحال يساوي لنا؟ هي 3. وانت خرجتي لي كونديسيون. يعني من ديك لومو اللي تعطى ولا ديك الكلمه اللي تعطات راه منها غادي نخرجوا لي كونديسيون انيسيال. وفاش تنخرج دابا هاد لي كونديسيون انيسيال راه ممكن نمشي نجاوب دابا في ساعه. صافي، يلا نمشيو نبداو باف ديال 0. عندنا بعدا اف باش تفهموا اف مالها سوليسيون ديكواسيون اش
ديفيرونسيال صافي. الوغ اف دو اكس غادي تساوي لنا السوليسيون ديال هاد ليكواسيون ديفيرونسيال. رجعو نشوفو شنو هو السوليسيون ديال ليكواسيون ديفيرونسيال اللي لقينا. هو هذا، يعني راه غادي تساوي لنا هي الفا اكسبونسيال 3 اكس بلس بيتا اكسبونسيال شحال كنا لقينا في الاخر موان جوج اكس، هاهي موان دوز اكس صافي. احنا لقينا لا فورم ديال اف دو اكس في لي كونديسيون ديال اف لزيرو ايكالاش 3. نشوفو هادي اش غادي تعطينا ايكيفالون ديال اف لزيرو نحسب بهادي فين ما لقينا اكس نعوضو بشحال بزيرو، يعني اش الفا فوا اكسبونسيال 3 فوا زيرو بلس بيتا اكسبونسيال موان 2 فوا زيرو ايكال 3. اكسبونسيال زيرو واحد، اكسبونسيال زيرو راه واحد، تقول لي هي الفا بلس بيتا ايكال 3. غادي نخرج واحد ليكواسيون، وهاد ليكواسيون باش ما ننساوهاش نسميوهاش كواسيون من بعد غادي نحتاجوها. نمشي للكونديسيون الثاني. شوف الكونديسيون الثانيه اش فيه اف بريم ديال زيرو ايكالاش موان زيرو. اف بريم ديال زيرو يعني خصك تمشي دير لا ديريفي. اون اف دو اكس ايكالاش الفا اكسبونسيلاش 3 اكس بلس بيتا اكسبونسيل موان 2 اكس تنديرو هنا بريم وهنايا بريم. هنايا ندير لا سوم ديال دو فونكسيون هادي تعطيني هي 3 الفا اكسبونسيل 3 اكس، يعني بديت ندير لا ديريفي حيت عطاونا لا ديريفي صافي، بلس بيتا اكسبونسيل موان 2 اكس بريم. كاين اللي تيجي تيدير الديريفي تيغلط، لا اكسبونسيل ديال 3 اكس يعني تنشدو هادشي اللي وسط ليكسبونسيل ندير له لا ديريفي اللي هو 3 اكس ديريفي ديالها هي 3 تتكتب هنايا 3 الفا اكسبونسيل 3 اكس بلس ديريفي ديال اكسبونسيل موان جوج اكس، موان جوج اكس ديريفي ديالها راه هي موان دو، يعني هي موان جوج بيتا اكسبونسيل موان جوج اكس صافي. وحنا لقينا ديريفي. نكتب اف بريم زيرو شحال تيساوي لنا اف بريم زيرو، حنا حاسبينها موان زان ايكيفالون. دابا غادي نعوضو اف بريم، اف بريم هاهي 3 الفا صافي اكسبونسيال 3 فوا زيرو موان 2 بيتا اكسبونسيال موان 2 فوا زيرو ايكالاش موان زان. هادي ايكالا ان وهادي ايكالا ان، شحال تيبقى لنا في التالي 3 الفا موان 2 بيتا ايكال موان زان. وهنا تنلقى ليكواسيون الثانيه اللي هي هادي اللي ندير هنايا دو صافي. يعني شحال من ايكواسيون لقينا هنايا؟ لقينا جوج ديال لي زيكواسيون، علي واحد ليكواسيون في الاولى هي وليكواسيون الثانيه هي، يعني اش غادي يعطيونا جوج ديال لي زيكواسيون. الاولى فيها الفا بلس بيتا ايكال 3 والثانيه هي 3 الفا موان 2 بيتا 2 بيتا ايكال موان 1. وغادي نحلها على شكل سيستيم، يعني الا بغينا نلقاو اش غادي نديرو كمثال نحسبو الفا هنايا ونجيو نعوضوها في ليكواسيون الاولى. الفا ايكالاش 3 موان بيتا، الثانيه غادي نكتب 3 فوا الفا. الفا شحال تساوي لنا هي 3 موان بيتا، يعني 3 موان بيتا موان 2 بيتا ايكال موان 1. ايكيفالون ديال الفا ايكال 3 موان بيتا. ديما تنتبع هاد ليكواسيون تبقى نكتبها ونمشي نحل الاخرى. 3 فوا 3 سي 9، 3 فوا موان 3 فوا موان بي سي موان 3 بيتا، 3 موان 2 بيتا ايكال موان 1 صافي. نكملوها هنايا نكتبوها جوج لي زيكواسيون. عندنا هنايا الفا ايكال نشوف قلنا ايكال 3 موان بيتا، ها هي 3 موان بيتا، والثانيه فاش جينا حليناها لقينا هي موان هي 9 موان 3 بيتا موان 2 بيتا ايكال موان 1.
يلا باش نكملو هنايا. اش غادي تعطيني هنايا؟ غادي تعطينا ايكيفالون. نخليو هادي 3 موان بيتا. هنايا 9 تمشي لجهة اخرى، تبقى لنا موان 3 بيتا موان 2 بيتا هي موان 5 بيتا ايكال موان 1 موان 9 موان 10. 3 موان بيتا، وهنايا بيتا موان 5 تمشي لجهة اخرى تعطينا هي موان 10 سور موان 5. موان 10 سور موان 5 سي 2. نرجعو ليكواسيون الاولى ونعوضو بيتا ب 2، يعني الفا ايكال 3 موان 2 ايكال 1 او بيتا ايكال 2. ونجي في التالي الوغ quel que soit x appartient ديال r f de x نكتبو لها هاد السوليسيون ديالها ولا ليكسبريسيون ديالها. شحال لقينا في الفا هي 1 يعني اكسبونسيال 3 x صافي بلس 2 اكسبونسيال موان 2 x، غادي تكون هذه هي اف دو اكس صافي. حنا لقينا لها السوليسيون ديالها. المهم لقينا ليكسبريسيون ديال اف ديتيرمينان اف. يعني هنا الحاجه اللي خصكم تشد معايا يعني مزيان شنو هي، وهاد لومو هذا انا شرحته هنايا باش نعاود باش نرجع. هذه هي لابارتي اللي انا تشوف السوليسيون مفيهش مشكل. حتى هاد لابارتي ديال تعويضات سميتو راه ديجا هضرنا عليها في جوج ديال لي زيكزيرسيس، ولكن هذه هي اللي ضروريه هنايا. باش تقول لي سي اف ادمين طونجون ديكواسيون، يعني كيفاش من هاد لومو تخرجنا لي كونت انيسيال. وما كتبوا لنا هاد الكلمه راه سهله. مشيت كتبتاش ليكواسيون، نشوف ماشي هنايا، مشينا كتبنا ليكواسيون ديال ليكواسيون ديال طونجونط اللي عطاونا هما هادي. ليكواسيون ديالنا هي هادي. فاش درت لها لا كومباريزون خرجت ان اف بريم زيرو راه هي هادي و اف زيرو راه هي واضحه. نقدر يقول لك كمثال واحد لا طونجونط كي دايره هوريزونتال. شنو هو في واحد لو بوين اكس زيرو، يعني اف بريم في هذيك لو بوين في داك لابسيس ديال ديك لو بوين راه ايكال زيرو. هذا هو طونجونط هوريزونتال، يعني لا ديريفي في هذيك لو بوين راه تتكون تتساوي لناش زيرو. تيقول لي طونجونط هوريزونتال رد البال. يقدر يقول لي كمثال في لي كونديسيون، دابا تنعطيك اللي ممكن يعطيك. يقدر يقول لك سي اف ادمي اون طونجونط كمثال، نقولوا واحد لا طونجونط ماشي لا طونجونط ان اسامبتوت كمثال هوريزونتال صافي. ان اسامبتوت هوريزونتال يعني فاش غادي تعوض تمايا كمثال او فوازيناج في لانفيني كمثال باش تحسب غادي يكون عطيك شحال تتساوي، وابارتي ديال هذيك تمشي تحددها باش ترد البال لهاد لي صافي.